هلو شباب، اليوم جبت لكم تطبيق سنتات تقدر تحصل من خلاله رصيد اسيا اثير، شاهد كريم، الماس لودو، شدات ببجي. جماعة الببجي، جبت لكم تطبيق تقدر تحصل من يمه شدات ببجي مجاني. التطبيق اسمه سنتات، تقدر تحمله من متجر بلاي او مجاني، كله مجاني بالتطبيق. هاي قدامكم واضح بالشاشة، هاي كل شي متوفر بالتطبيق. ما عليك، هذا التطبيق بس تتفعله لمدة 24 ساعة راح يعطيك نقاط. شلون راح نسوي حساب او ننشئ حساب جديد حتى نقدر نحصل شدات ببجي، رصيد اسيا اثير، كل شي راح تقدر تحصل. شلون ننشئ حساب؟ تابع الشرح. اول شي راح تروح على متجر بلاي، تنزل التطبيق وتعطيه فتح، راح تطلع لك هاي القائمة، تدوس على انشاء حساب جديد. بعد راح تطلع لك هاي القائمة، يطلب منك رمز الأحالة، تخلي هذا رمز الأحالة قدامك على الشاشة. بعد راح يطلع لك هاي القائمة، انت سجل على الفيسبوك اسهل. هنا راح يفتح وياك التطبيق، بعد تفعل هاي كل 24 ساعة راح يجمع هو بوحدة التطبيق ويعطيك نقاط. انت عليك تفعل بس هاي مدة 24 ساعة راح تجمع نقاط. وهنا خلص شرحنا لهذا اليوم، واذا تحبون نشرح على التطبيق اكثر واكثر لا تنسونا باللايك والاشتراك، وباي.